السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا آية إبراهيم. النهاردة إن شاء الله هنكمل الخاتم اللي بدأناه المرة اللي فاتت. يلا نبدأ. هرفع وش الخاتم لحد هنا فوق الأيد دي. بعدين هرسم خط من الميد 3 ومرة كمان من تحت 1 وهرسم أرك يربط ما بينهم. من الفرونت هعمل ريبيلد ونحرك النقط شوية عشان تبقى حوالين الدايرة. ومن الرايت هعمل ميرور. هحرك النقط شوية عشان يبقى مظبوط أكتر. نوصل النقط بالأرك. وبعدين ريبيلد هنا وهنا. ونحرك النقط شوية. وبعدين ريبيلد هنا وهنا. وارسم خط من النهاية للنهاية. هعمل ميرور. وبعدين جوين ونعمل سويب تو. بس زي ما انتوا شايفين البولي سيرفيس من تحت طلع مكسور، فهعمل دبليكيت ايدج. بعدين سبلت للخط ده وهبني السيرفيس اللي تحت باستخدام سويب تو. بعدين هعمل سبلت للخط ده باستخدام الخط اللي في النص. هعمل اكسبلود للخط ده. بعدين سويب تو. علشان اعمل الجزئية دي هعمل divided للأرك على 3 ونخليه سبلت. بعدين سويب تو من الخطين دول. بس كده. وهعمل للسيرفس ده extract surface. هعمل ungroup وندلت البولي سيرفس ده ونعملهم join واوفست مع بعض 0.7 علشان الاتنين مع بعض يبقى الاوفست بتاعهم مظبوط. بعدين هحركهم هنا وهاخد الانترسكشن ما بينهم. بعدين offset curve on surface 0.2 ونعمل trim. ده علشان التنظيف. هنا هرص ستون ايطاليان فهعمل اوفست 1. اما هنا هسيبها دهب فهعمل اوفست 0.6. هعمل ميرور. بعدين هعمل offset curve on surface 0.7
واختار جيم باي كيرف. لحد هنا ندوس اوكي. بعدين برونج انلاين بالمنظر ده، وادوس شيفت واسحب الكورة الصفرا دي. ونعمل القطر من قطر استوديو وندوس اوكي. ونعمل بوليان ديفرنس. بعدين ميرور. من تحت هعمل offset surface 0.6، وبعدين هعمل اكسترود للاي دي علشان نعمل البوردر. هعمل بول، وهنا هرسم خط ما بينهم من الزاوية دي للزاوية دي. بعدين بول تاني ونعمل لوفت. هعمل offset surface 0.6 وميرور. ومن تحت هعمل offset curve on surface 5 من الاند للبيرف. بعدين duplicate edge وجوين ونعمل sweep 2. بعدين offset 1 ونعمل fillet edge 0.8. وبكده نكون خلصنا. فضلا وليس أمرا اعمل لايك وشير عشان غيرك يستفيد، وقولنا رأيك في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.